بص يا اندرو، انا عايز اقول لك على حاجه بس بعد اذنك. يعني انت اسمك اندرو، فانت لما يجي حد يقول لك اندرو عادي، حط الضاد براحته، براحته خالص. ولكن انت خليك كده جواك عارف ان انت اسمك اندرو. ليه؟ لما الدي بتيجي بعدها ار في اي كلمه مهما كانت بتحط ما بينهم جا، زي درايف، دراي. ادوني اكزامبلز في كومنتس تمام، واعملوا تاج لاندرو. الله يبارك لكم.